هو وين صار؟ أنا تعرفت على واحد يجنن. كلش. تعرفت عليه على التواصل الاجتماعي. Do you love me? Do you need me? شنو وحازم وين راح؟ يا حازم، منو هو اللي ياخذ؟ عمي ليش هيجي؟ عمي ليش هيجي؟ نكذب. يا معودة، ترى اللي يحب مو بس كلام. تعال تعال. امشي، قلت ما عليك. امشي امشي. لا، انا اريد اسالك سؤال، اذا تجاوبين انا اعطيك هديه. عندك الخرا، عندك الخرا. شنو الهدية أول شيء؟ اول شيء على لسانك. من عقب عينك ان شاء الله. ها، okay. إيه. زين. بس لازم تجاوبين، واذا ما تجاوبين الهدية تصير ضعف على لساني عليك. انت عايز ايه حضرتك؟ ايه؟ okay، زين. اي، اكو واحد زائد واحد صاروا اثنين، ليش اثنين؟ Hi guys. واحد زائد واحد. اثنين. واحد وواحد صار. صاروا اثنين، ليش صاروا اثنين؟ ولك انت وين اللي؟ لا، هو هاي باوع، اعتقد هو هذا لغز. يعني ما والله يعني. لا، مو لغز، رياضيات، هسه احنا بالرياضيات. لما ندرس واحد زائد واحد يساوي اثنين، صح لو لا؟ هاي كلاواتك خلي على صف. ليش يساوي اثنين؟ انحل ابوكم لا باللي عبله. لان هو واحد، قلت له واحد اثنين. إيه، ليش؟ شرطة وصاروا جيش. انا ما نعرف. والله يعني سألكم هذا السؤال هو؟ انا سائلهم اياه واريد اجابه، يلا. تاخذ كوليغ. بس احنا ما علينا منهم، هم ما متحدين، بس يعني صار التحدي وياهم. يا وادي لك كان هناني. واحد ضفنا له واحد صار اثنين، لويش؟ بعير وبعير ايش كذا صار؟ لان هو عملية جمع. يعرف عملية جمع، هو بالرياضيات واحد زائد واحد يساوي اثنين. انت شو تريد؟ ليش صار اثنين؟ هذا السؤال. كم تشلبي؟ السؤال ليش واحد زائد واحد يساوي اثنين؟ ليش ما صار ثلاثة؟ ليش مو أربعة؟ لأن هو واحد ويا واحد اثنين. أعرف ليش. ولك ظل. كل نصير انا وياك نجمة بالسما وغيمك، نسافر فوق ما نرجع. نعوف الكوكب. طب قولها.